السلام عليكم، ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ معاكم ام ملك وفيديو جديد ان شاء الله يعجبكم. وحشوني جدا جدا من الفيديو اللي فات. النهارده ان شاء الله هننضف مع بعض المكنسه الكهربائيه. بقالي فتره كبيره ما نضفتهاش، فقلت بقى اشجعكم معايا كده وننضفها مع بعض كده. واللي عندها مكنسه ركنيها وبقالها فتره ما نضفتهاش تنضفها كده معايا وتتشجع تشوف الفيديو وتنضفها معايا. طبعا انت لما بتنضفيها بترجع زي الاول بقوة الشفط واحسن كمان. هننضفها مع بعض وهننضف فيها كل حاجة وهنرجعها زي الجديدة، وكمان هنعطرها واوريكم ازاي انا بعطرها وبخلي ريحتها بتبقى حلوة جدا وكأن فيها معطر، ولما تيجي تشفطي فيها تبخلك في الشقة ريحة معطر حلوة جدا. تمام. بصوا يا حبايبي، المكنسة هي بصوا بقالي فترة كبيرة ما نضفتهاش، بصوا التراب عليها في كل حتة، فهننضفها مع بعض. اول حاجة بخلع القطعة ديت. شايفين القطعة ديت بتدوسي على الزرارين دولت وتخلعيها. تمام. انا مكنستي توشيبا، اي مكنسة عامة اي نوع هي نفس الفكرة. تمام. بصوا اهي بتتشال بسهولة جدا. تمام. وكمان عايزة بصوا وهخلع كمان القطعة ديت اللي هنا هي بتشد كده برضو وبتتخلع. تمام. وهركن دلوقتي العمود ده كده، هركن دلوقتي العمود دوت ونشوف بقى الجزئية دي كده الأول. بصوا هي مطربة جدا جدا اهي. بصوا بقى شايفين شكلها من جوه عامل ازاي؟ كمية تراب رهيبة. أول حاجة هخلع كده الكيس اهو. تمام. واخده كده جوه شنطة بلاستيك واحط فيها الكيس دوت اهو. وكمان هخلع الجزء دوت اللي بيمنع لي اي فتل او اي شعر الجزء اللي هو اللي هنا ده برده موجود في اي مكنسه تقريبا، اسمه الفلتر تقريبا. فالجزئيه دي برده لازم تغسليها وتنضفيها. تمام اهو شلتها برده كده كده. شايفين بقى منظر المكنسه من جوه عامل ازاي؟ بصوا بقى هفضي الكيس جوه شنطه عشان ما يسربليش الدنيا ويبهدلي الدنيا. طبعا لما تيجي تنضفي المكنسه لازم تكون على الارض، لان الدنيا هتتسرب وتتبهدل، فلازم يكون في البلاط والارض، ما ينفعش تعمليها على موكيته او سجاده. بصوا بقى شايفين القطعه ديت؟ شايفين العصايه ديت بشدها كده. بصوا بقى معايا هنا بخاخه اهي فيها ميه بس، ما فيهاش اي حاجه خالص، هي ميه بس عشان ابخ على الكيس وانا بفضيه جوه الشنطه عشان ما يطلعش اتربه على صدري ويتعبني. تمام اهو. خلعت كده القطعه اهي وافضيها كده بالراحه جوه الكيس، وانا بفضي هبخ ميه عشان ما يطلعش اتربه عليا. هي الكيس بعد ما فضيته اهوت. بصوا طبعا مطرب جدا ازاي الزفت والفلتر والعصايه هركنهم كده على جنب عشان انضفهم بعدين. ويجي هنا هي الفرشه العاديه خالص، وهبدا بقى كده انزل في كل الاتربه كده الاول. بصوا التراب ناشف ازاي. بصوا بقى انا هنضفها ايه. جبت كده بخاخه ومليتها كده. بصوا نصها حوالي كده نصها ميه اهي، او ربعها كمان، يعني مش مكمله نصها. تمام. بصوا بقى شايفين كلوركس 5 في 1 دوت بالليمون تحفه جدا وريحته حلوه. بيعقم وينضف ويطهر
فدوت هيخلي لي ريحه الدنيا حلوه جدا، يعقم ويطهر وينضف. تمام. اهو ريحته حلوه جدا جدا. وهحط كمان شويه كده من الجنرال، لان ده ما بيرغيش، فعايزه احط له كده شويه من الجنرال تنضف برده، شويه صغيرين كده. بصوا جبت كده فوطه اللي هي الفايبر دي. تمام. بصوا بقى هبدا دلوقتي كده ابخ كده في الاجزاء كلها كده. بصوا اهو. تمام. وانضف بقى بالفوطه كده كل الاجزاء دي. اهو يا حبايبي كده خلاص الجسم بتاع المكنسه نضفته كله ونضف وبقى زي الفل، ما فيهوش اي حاجه خالص. فدلوقتي بقى هاخد القطعه التانية اللي احنا طلعناها كلها بتاعت المكنسه، والكيس بتاع المكنسه والفلتر والخرطوم، ونروح بقى عشان نغسلهم. بصوا كده جبت القطع كلها كده في البانيو وهغسلهم بقى. اول حاجه بشوف كده. انا ما بفكش ديت عشان خايفه بس ما اعرفش اركبها تاني. بس بشوف لو في اي فتل او شعر. بصوا شايفين الجزئيه دي كده. اهو انا ما بفكهاش بس بغسل كل الكلام دوت. آه، بصوا كده جبت علبه اهي. احط فيها شويه كده من الكلوريكس. اهو شويه ميه. اهو بالسبونشه بقى. وبغسل كل الحاجات ديت طبعا عشان لو في اي بقى شعر فتل تراب، كل الكلام ده ينزل. وما تقلقيش هي بتنشف وبتشفط جامد جدا بعد كده. اي ميه بتنزل لها وبتجريها في الخرطوم كلها كده بتشيل اي حاجه جوه. فبعد كده قوه الشفط بتبقى عاليه جدا. فنبدا بقى نغسلها مع بعض.
بصوا حبايبي كده خلاص بعد ما غسلتها كده وشطفتها كويس جدا. سايباها دلوقتي في البلكونه على طبق بلاستيك كده تصفي ميتها خالص، والكيس نشرته. وهسيبها بقى تصفي ميتها خالص، وبعد كده هنشفها بفوطه ناشفه كويس جدا، وبعد كده هنركبها مع بعض. تمام. طبعا انا جريت ميه كتير جدا في الخرطوم دوت عشان ينزل اي حاجه لو في الخرطوم من جوه، اي تراب اي شعر اي حاجه. وطبعا شفتوا الطينه اللي نازله منها قد ايه. فغسلتها ونزلت الميه منها ونزلت الميه من العمود وكل حاجه، جريت فيها كده الميه كذا مره عشان تنزلي فيها اي حاجه. تمام. طبعا انا عايزه اقول لكم على حاجه، بقيت قطع المكنسه هي متنضفه وانا عيناها. تمام. عشان كده ما غسلتهاش، انما انت لو القطعه عندك مش نضيفه طبعا اغسليها معاهم ونشفيها، انما أنا عشان نضيفه وعيناها تمام ما غسلتهاش. والكيس نشرته. تمام. لو عندك كيس بديل تمام ركبيه، انما انا ما عنديش فبغسله وبنشفه كده. وبعد كده هركبه ان شاء الله واوريكم بقى انا بعطرها ازاي وبخلي ريحتها عامله ازاي تعطر لي الشقه كلها لما اجي اشفط بيها. تمام. خلاص يا حبايبي غسلت المكنسه ونفت كل حاجه فيها، نفت من جوه ومن بره والقطع كلها اتغسلت، وسبتها ليله كامله تنشف. يعني النهارده تاني يوم سبتها ليله كامله، والكيس خلاص اهو نضف وبقى زي الفل مفيهوش حاجه خالص. ونشفته ونشرته كده على الحبل وسبته النهارده تاني يوم. هوريكم بقى فكره حلوه جدا جدا لتعطير المكنسه لما تيجي تشفطي بعد كده بيها. تشفط لك تلاقي ريحه حلوه، وتلاقي الدنيا كلها كانها اتقلبت فواحه، كأن في فواحه في البيت، كأن في معطر. فكره حلوه جدا. بصوا شايفين الزيت العطري دوت، شايفينه بيبقى مركز جدا جدا. دوت اساسا اللي بيتعمل منه البرفانات. تمام. فدوت تاخدي تجيبي منه حبه كده. بصوا الفكره ديت عن تجربه حلوه جدا جدا، هتقلب لك. بصي ريحه كل ما تشغلي المكنسه كانك عملتي معطر. وبحط منها كده في القطنه. بصوا ريحته رهيبه، ريحته مركزه جدا جدا جدا. شايفين لونه؟ آه بعمل منه حوالي 3 أو 4 قطنه كده. بصي ديت قطنه اهيت، وبعمل بيها كده بالزيت العطري كده. بعمل حوالي 3 أو 4 زي ما انت تحبي بقى. حطي منه كام واحدة كده في الكيس بتاع المكنسة. بصي بقى، بس انا اساسا مش قادرة اقولك الريحة عاملة ازاي. بصوا اهو. وبحطها بقى في الكيس بتاع المكنسة، بسقطها فيها عشان لما تيجي تشفط تبقى الريحة الحلوة ديت جوه المكنسة، والهواء يطلع لي يبقى حلو جدا. لما تيجي كل ما تشتغل كل ما هتطلعي ريحة حلوة قوي. بس اهم حاجه يكون الزيت العطري مركز دوت، لانه مركز جدا جدا. اهو. وبسقط كده في الكيس بتاعي من تحت. بعمل حوالي 3 أو 4، بس مش قادره اقول لكم الريحه بتبقى عامله ازاي. هعمل بقى الموضوع دوت في كذا قطمه كده وهرجع لكم. خلاص دلوقتي يا حبايبي ركبت كده المكنسه. عايزه اقول لكم اعملوا اللي انا قلت لكم عليه وتشجعوا كده، واللي راكنه مكنسيتها هتنضفها. عايزه اقول لكم هترجع زي الجديده في قوه الشفط وهترجع. بصوا قوه الشفط جامده جدا جدا. اهم حاجه ان انت تغسليها وتنضفيها كويس، وتجري ميه في الخرطوم، وتغسلي الفلتر والكيس. كل ديت الحاجات ديت هي اللي بتخلي المكنسه ما تشفطش معانا كويس، هي اللي بتخليها ما بيبقى فيه جوه شعر، بيبقى فيه تراب، بيبقى فيه فتل. كل الحاجات دي بتسيب المكنسه من جوه، بتاثر على الشفط بتاعتها. فانت اعملي الموضوع ده كل فتره، بس اهم حاجه تعمليها وما تكسليش عنها. واللي مكسله بقى يا حبايبي تعملها، ويا رب تكونوا استفدتوا. وزي ما قلت لكم على طريقه التعطير ديت جربوها تعجبكم جدا جدا. زيت العطر دوت بيبقى ريحته مركزه قوي، ده اللي بيعملوا منه البرفانات. فجربوها يا حبايبي وان شاء الله ترجع زي الجديدة وأحلى كمان. ولو استفدت بحاجة دوسي لايك، ولو أول مرة تشوفي قناتي اشتركي فيها وفعلي الجرس. أشوفكم بقى على خير الفيديو الجاي. باي باي.